سلام عليكم. أقدم يوم مسار الذي يحدث لكل مهاجر غير قانونية، بالمعنى هجر غير شرعية. مسار الذي يحدث مهاجر غير قانوني منذ عام 2000 إلى 2025 عام حتى 2026. لكن هناك نقطة مهمة: لا توجد قاعدة واحدة تسجل كل المهاجرين غير النظاميين وكل ما حدث لهم خلال هذه السنوات. بعض المؤشرات بدأت بتسجيل منتظم في أوروبا سنة 2008، ومشروع IOM لتوثيق وفيات المهاجرين بدأ سنة 2014. لذلك السنوات 2000 إلى 2013 فيها فجوات وتقديرات تاريخية وليست أرقاما كاملة. European Commission -2. الصورة الزمنية من 2000 إلى 2026. الفترة 2000 إلى 2007. توجد بيانات تاريخية متفرقة عن الهجرة والوفيات، لكن لا توجد إحصائية أوروبية موحدة سنوية عن جميع الموجودين بصورة غير نظامية أو عمليات الإرجاع كما هي اليوم. لذلك لا يصح اختراع رقم إجمالي لهذه الفترة. 2008 إلى 2013 بدأت إحصاءات الاتحاد الأوروبي المنظمة المتعلقة بالوجود غير القانوني وأوامر المغادرة والعودة. كما تشير IOM إلى أن تقديرات الوفيات التاريخية قبل إنشاء مشروعها كانت ناقصة جدا. 2014 بدأ Missing Migrants Project التابع لام IOM تسجيل وفيات واختفاء المهاجرين بصورة منهجية. 2015 كانت أزمة هجرة كبيرة نحو أوروبا، سجلت UNHCR وصول أكثر من 911,000 لاجئ ومهاجر إلى السواحل الأوروبية حتى 7 ديسمبر، مع نحو 3505 وفاة مسجلة في البحر. 2016 كان من أكثر الأعوام دموية. سجل مشروع IOM عالميا 8084 وفاة اختفاء أثناء الهجرة، وهو الرقم القياسي العالمي إلى أن تجاوزه 2023. 2017 إلى 2023 استمرت الوفيات والاختفاءات، مع اختلاف كبير بين السنوات والطرق. في 2023 سجلت IOM نحو 8600 وفاة اختفاء عالميا، وهو أعلى رقم منذ بدء المشروع. 2024 على الطرق البحرية المؤدية إلى أوروبا، قدرت UNHCR أن 3500 شخص على الأقل ماتوا أو فقدوا، مع وصول نحو 200,000 شخص بحرا. 2025 سجلت IOM قرابة 8,000 وفاة أثناء الهجرة عالميا، مع تأكيد أن الرقم حد أدنى لأن كثيرا من الوفيات لا تكتشف أو لا تسجل. وفي الاتحاد الأوروبي سجل 719,395 شخصا وجدوا في وضع غير نظامي، و491,950 أمر مغادرة، و135,460 عودة إلى دول خارج الاتحاد. 2026 حتى الآن السنة لم تنتهي بعد، لذلك أرقامها مؤقتة. في الربع الأول وحده من 2026 أعطيت أوامر مغادرة لام 108,475 مواطنا من دول خارج الاتحاد، وأعيد 34,550 شخصا إلى دول خارج الاتحاد. وما هي الأحداث التي يمكن أن يتعرض لها المهاجر منذ 2000 إلى اليوم؟ الحالات الموثقة تشمل منع الدخول، التوقيف، الاحتجاز، أمر مغادرة، الترحيل أو العودة، البقاء سنوات بوضع غير نظامي، العمل غير المصرح به، الاستغلال، السرقة، الابتزاز، العنف، الخطف وطلب الفدية، الاتجار بالبشر، الإصابات، المرض، الغرق، الاختفاء والوفاة. لكن لا توجد نسبة عالمية دقيقة لكل واحدة منها، لأن الضحايا والعمليات غير المسجلة كثيرة، والبيانات تختلف من دولة إلى أخرى.
والأهم أن المهاجر غير النظامي لا يعني تلقائيا أنه سيعتقل أو يرحل أو يموت. بعض الأشخاص يتمكنون من البقاء، وبعضهم يقدم طلب لجوء أو يحصل لاحقا على وضع قانوني بحسب ظروفه وقانون الدولة. وبشكل أوضح يمكن تقسيم وفيات المهاجرين غير النظاميين حسب المكان الذي تحدث فيه الوفاة والسبب المحتمل أو المسجل. منظمة IOM تسجل أيضا حالات اختفاء ويفترض أنهم ماتوا، لذلك الأرقام ليست العدد الحقيقي الكامل. المهاجرون المفقودون. البحر المتوسط، شمال إفريقيا سهم لليسار واليمين أوروبا. أهم الأسباب: الغرق بسبب غرق القوارب أو انقلابها، سوء الأحوال الجوية وارتفاع الأمواج، اكتظاظ القوارب أو سوء حالتها، فقدان الوقود أو تعطل المحرك، بقاء الأشخاص في البحر فترة طويلة دون ماء أو غذاء. البحر المتوسط هو من أخطر طرق الهجرة عالمياً، وفي 2023 سجلت 3105 وفيات واختفاءات، منها 2476 على طريق المتوسط المركزي بين شمال إفريقيا وإيطاليا. المهاجرون المفقودون. المحيط الأطلسي، غرب إفريقيا سهم متجه لليمين جزر الكناري. أهم الأسباب: الغرق، انقلاب القارب أو ضياعه، نقص الماء والغذاء خلال الرحلة الطويلة، التعرض للشمس والبرد والإجهاد، اختفاء القارب بالكامل دون العثور عليه. سجلت IOM 959 وفاة اختفاء في 2023 على طريق الأطلسي، وتؤكد أن العدد الحقيقي قد يكون أكبر بسبب القوارب التي تختفي دون أي ناجين أو حطام يمكن التحقق منه. الصحراء الكبرى، إفريقيا جنوب الصحراء سهم متجه لليمين شمال إفريقيا. أهم الأسباب: الجفاف ونقص الماء، ضربة الشمس وارتفاع الحرارة، البرد الشديد ليلاً، الجوع والإرهاق، الضياع وعدم العثور على الطريق، حوادث السيارات والشاحنات، أحياناً العنف. في 2023 تم توثيق 429 وفاة في الصحراء، لكن IOM تعتبر الرقم أقل من الواقع بدرجة كبيرة بسبب صعوبة العثور على الأشخاص الذين يموتون في مناطق صحراوية نائية. الحدود بين اليمن والسعودية ومناطق غرب آسيا. الأسباب المحتملة المسجلة: العنف وإطلاق النار، الإصابات، ظروف الطريق القاسية، العطش والجوع، السقوط أو الحوادث أثناء العبور. في 2023 وثقت IOM 473 وفاة لمهاجرين من إثيوبيا وشرق إفريقيا بسبب العنف على الحدود الدولية في غرب آسيا، مع احتمال أن يكون العدد الحقيقي أعلى. المهاجرون المفقودون. آسيا، طرق الهجرة البرية والبحرية. توجد مخاطر مثل الغرق، خصوصا في الرحلات البحرية، حوادث المركبات، العنف، الظروف البيئية القاسية، المرض ونقص العلاج. في 2023 سجل مشروع IOM 2138 وفاة في آسيا، وهو أعلى مستوى مسجل في المنطقة حتى ذلك الوقت في بيانات المشروع. المهاجرون المفقودون. الحدود بين المكسيك والولايات المتحدة. الأسباب: الحرارة الشديدة والجفاف، الغرق في الأنهار، السقوط أو الحوادث، حوادث المركبات، أحيانا العنف. في 2023 سجلت 636 وفاة عند حدود الولايات المتحدة والمكسيك في بيانات IOM المتاحة وقت إعداد التقرير. ما هي أهم أسباب الوفاة بشكل عام؟ وفق تصنيف IOM، تشمل الأسباب الرئيسية الغرق، الظروف البيئية القاسية مثل الحر، البرد ونقص الماء والغذاء، المرض، حوادث المركبات أو وسائل النقل الخطرة، العنف، والحوادث الأخرى. والأهم: الغرق هو السبب الأكبر في كثير من الطرق البحرية، بينما الجفاف والحرارة والضياع تظهر بقوة في الطرق الصحراوية، والعنف يكون بارزا في بعض المناطق الحدودية. وهذا استنتاج من توزيع أسباب الوفاة حسب الطرق وليس قاعدة تنطبق على كل حالة. حسب أحدث بيانات المنظمة الدولية للهجرة IOM، مشروع المهاجرين المفقودين
هذه أبرز مناطق وفيات المهاجرين أثناء طريق الهجرة في 2025. المنطقة: الطريق، الوفيات أو المفقودون المسجلون. آسيا: أكثر من 3300. الطرق البحرية نحو أوروبا: المتوسط زائد الأطلسي نحو جزر الكناري 3404. وسط البحر المتوسط: 1330 على الأقل. غرب إفريقيا: الأطلسي نحو جزر الكناري أكثر من 1200. الأمريكتان: 412. شرق إفريقيا: سهم متجه لليمين اليمن ودول الخليج 922 على الأقل. العالم كله: نحو 7900 وفاة أو اختفاء. المهم هنا أن هذه الأرقام ليست قابلة للجمع مباشرة، لأن بعض المناطق هي مناطق جغرافية وبعضها طرق هجرة تعبر أكثر من منطقة، وبالتالي قد يحدث تداخل. وتشير IOM إلى أن عدد 7900 هو الحد الأدنى المعروف في 2025، مع احتمال وجود نحو 1500 شخص إضافي فقدوا ويعتقد أنهم توفوا ولم يمكن توثيقهم بشكل كاف. كما أن إجمالي الوفيات والاختفاءات المسجلة منذ 2014 تجاوز 80,000. ومن بين الأرقام اللافتة في آسيا: 1540 أفغانيا و705 من الروهينجا سجلت وفاتهم خلال 2025. ملاحظة مهمة: قاعدة IOM بدأت توثيق هذه الوفيات بشكل منهجي منذ 2014، ولا توجد إحصائية عالمية موثوقة بنفس المنهج تغطي كل سنة منذ 2000، كما أن الوفيات الحقيقية أعلى على الأرجح بسبب حالات لا يتم اكتشافها أو الإبلاغ عنها. أشخاص الذي أعتقد أنهم محتملين أنهم مختطفين وتجار بشر. المهاجرين غير قانونيين. مشكوك في أمر: أنه مختطف أو تاجر البشر. المهاجرين غير قانونيين. شكرا على متابعة.